ملخص الفصل 38 من رواية الولد الذي عاش مع النعام. العنوان: آثار طيور النعام. بسم الله الرحمن الرحيم. فكرت الفتاة التي كانت تجلس بالقرب من هدارة على الرمل بأنه ليس مثل باقي الشبان، فهو غريب الأطوار. كان يدخل في عمق الصحراء يرقص كالنعامات، ويمص إبهامه، ويأكل الحصى وقطع الزجاج الصغيرة، ويشتاط غضبا حينما يرى نارا مشتعلة فيسرع ويطفئها، إلا أنها أحبت البريق اللامع في عينيه كما أحبت ابتسامته العريضة. قالت خروبة لهدارة: إنك تقول إنك تفهم لغة الحيوانات، لذلك لن أطلب 30 أو 50 جملا مهرا لي. أريد أن يكون مهري غزالة. أريد أن تحضر لي غزالة ليست ميتة، ولا أريدك أن توقعها في فخ ثم تأسرها. لا أريد في جسمها خدشا واحدة. إذا أتيت لي بغزالة تتبعك بمحض إرادتها فسأقبل بك زوجا لي. انتشر خبر الشرط الذي اشترطته الفتاة على هدارة، معتقدين أنها لا تريد الزواج من الولد الذي عاش مع النعام، لذلك وضعت له شرطا تعجيزيا. الشخص الوحيد الذي لم يشك بتحقيق ذلك هو هدارة. انطلق إلى الصحراء في اليوم التالي، وأخذ معه بعض الماء وبعض الخبز، ومشى على قدميه. عاد هدارة بعد 3 أيام مصطحبا معه صديقته القديمة الغزالة ظبيا. سارت الغزالة حتى وصلت إلى الفتاة مباشرة وتوقفت أمامها. صار لهدارة عرس تحدث عنه الناس لسنوات طويلة. دام العرس 7 أيام و7 ليال. ولدت خروبة طفلها الأول بعد سنة وكان صبيا. كانت زوجته تسمعه بين الحين والآخر يهمس قائلا: ماكو، حوج، أكوكو. فأشارت عليه: اذهب إلى الصحراء مجددا وودع النعامات بطريقة لائقة ثم عد. انطلق هدارة على قدميه متوغلا في الصحراء باحثا عن النعامات، وظل هناك 7 سنوات متواصلة. لم يخبر هدارة أحدا بما حدث معه خلال السنوات ال7 التي قضاها مع النعامات، ولا حتى خروبة. بعدما عاد، عاش بقية حياته مع عائلته، وظل نباتيا كما هو، ولم يسمح لأي إنسان أن يتحدث عن طيور النعام بسوء أمامه، ولم يسمح لأحد بقتلها أو بسرقة بيضها. رزق هدارة بصبيين وبنتين إضافة إلى الصبي الأول. عرف هدارة فيما بعد كرجل حكيم ورجل دين، وحينما اقترب أجله أوصى عائلته أن يدفنوه في وسط الصحراء. وكلما مر أولاده من ذلك القسم من الصحراء كانوا يتوقفون لزيارة قبر والدهم. كانوا دائما يجدون آثارا لطيور النعام قرب القبر. رحم الله هدارة، وأسكنه الفردوس الأعلى من الجنة، وعوضنا جميعا خيرا، وإنا لله وإنا إليه راجعون. انتهى ملخص الفصل 38. شكرا لحسن استماعكم.